مرحبا بكم. أنا خميس الدريدي، اليوم عمري قريب 70 سنة. أنا إنسان مولود في تونس، قريت في تونس، جيت عملت عامين في l'École nationale d'informatique في باريس. En même temps ملي صغير، انا كنت ولدت في حومه شعبية في العمران. العمران كانت عندها équipe formatrice اسمها la JSO، Jeunesse Sportive Omranienne. لعبت في من الاول كي الاولاد الصغار الكل. قبل كان عندنا le passe-temps ديما الكورة في الشارع، في البطحه. تعلمت الكوره، دخلوني للجمعيه، دخلت الجمعية دي شبيبة العمران. جيت نلقى بحذايا يلعبوا معانا اولاد ولاو تبارك الله في الفريق القومي تاع تونس، منهم نجيب غميض، محمد علي موسى، وحمادي الباهي، والعياري لعب في ال Club Africain زاد من بعد. بظروف القرايه، والدي كان الله يرحمه انسان صعيب وعنده الحق، كان ديما يبعد فيا على باش نلعب الكورة. كي مشيت لباريس تحلت البيبان قدامي، وليت وحدي. مشيت صاحت في équipe باهيه amateur، division d'honneur وقتها. لعبت عامين غاديك، en même temps نقرا. كان ثم انسان، bon، ثم ناس، انا كنت ساعة لكن ملاعبي ساعة نلعب كان بساقي اليسار بركه. كان ثم ناس برشا يحبوا، نقولوا احنا ملاعبي يبدا عنده فنيات، j'étais un bon technicien كيما يقولوها. ثم انسان انا ديما نرحم عليه من ايطاليا، هو مسيو غوتولا، كان يجي يتفرج فيا. نهار قال لي: علاش ما تعملش carrière؟ ومن قلت له: الوالد صعيب برشا والوالد يحبني نقرا ونرجع لتونس. تعرف قبل كانت اللي يقرا يرجع لتونس ب les diplômes تاعو باش يخدم في تونس. عمرنا ما كنت نتصور نستقر في فرنسا. السيد هذا قال لي، اعطاني جواب، قال لي راه عندي انسان صديقي من الارجنتين اسمه البرتو ميرو، من بعد نوريك، كان لاعب كبير لعب professionnel في الارجنتين في l'OGC Nice وكان l'entraîneur تاع موناكو. كو سمى لي l'équipe تاع موناكو. قلت له: ولدي راني موناكو عمري ما سمعت بها وما نعرفهاش، نعرف توفيق بالغيث محمد هنيه لعبوا قبل من تونس فيها. Bon، تو نشوف. هزيت الجواب معايا، انا مروح لتونس باش نرجع définitivement لتونس. قلت خلينا نتعدى نشوف train ومن بعد نروح على ايطاليا. مشيت نلقى، bon، جو اخر بالنسبة لباريس، معناها البقعة على البحر وال climat هايل. مشيت قابلت السيد هذا، قال لي: كان تحب غدوه تنجم تعمل match amical معنا، يتفضل. جيت نلقى روحي face à des grands monstres تاع الكره في موناكو، زوز ارجنتين، des Argentins معروفين، ديليو اونيس اللي انا نقول من احسن les avants-centres في العالم، وعمر باستوريزا كيف كيف نقول من احسن numéro 10 في العالم، وجون بوتي اللي توا صديقي برشا، معناها صاحبي برشا، اللي كان capitaine de l'équipe de Monaco durant des années ولعب في الفريق القومي تاع فرنسا في ال Coupe du monde 78. ما تلقى روحك مقابل الناس هذوما مش سهل. Bon، عملت الماتش كيما المستانس نلعب normal. قال لي: bon، vous êtes un bon technicien. 23 سنه وقت، 22 سنة ونص. قال لي: c'est trop tard باش تولي professionnel. كان تحب عندنا فريق هاوي، كان تحب اجابه. فهمت، وانا قلت له: عندي مشكلة كبيره، انا مروح لتونس، الوالد يحبني نروح لتونس. كان تلقى لي كان جيت نلقى خدمة لهنا باهيه نجم نقنع والدي ونقعد لهنا ونلعب كهاوي، ما عنديش مشكله. انا الكوره، نحب الكوره، مش باش نلعب، مش باش نسقات منها كنت. وذيك وكانت الصورة كاكا. قال لي: برا امشي روح وخليني numéro ك تو نشوف. بعد ما خلطت لتونس.